اذا ندوزو لا بارتي الثانيه في هذا لو كور سي لو بيلون دو ماتيير. اذا قبل ما نبداو في هذه لا بارتي غنذكروا شنو شفنا قبل. اذا تعرفنا على لا ترانسفورماسيون شيميك، قلنا بان اون ترانسفورماسيون شيميك ضروري ما كيكون عندي دي برودوي اي دي رياكتيف. لي رياكتيف هما المتفاعلات اللي كيتفاعلوا بيناتهم باش كيعطيوني لي برودوي. يعني هاد لا ترانسفورماسيون شيميك est une réaction entre les réactifs pour donner des produits. إذن هاد la réaction يعني فاش كنمثل هاد les réactifs et les produits par des symboles كنسمي هاديك c'est une équation chimique. إذن في l'équation chimique كنمثل les réactifs à gauche و لي برودوي ا droite وبيناتهم واحد لا فلاش اللي كتبين لنا لو سونس دو ترانسفورماسيون. يعني كنقصد بهاد لو سونس دو ترانسفورماسيون ان هاد لي رياكتيف هما اللي تحولوا عطاوني هاد لي برودوي اللي كاينين هنايا. اذا بالنسبه لهاد ليكواسيون شيميك ضروري ما تكون كتحقق هاد لي لوا دو رياكسيون شيميك. شنو هما هاد لي لوا؟ يعني هاد لو جونغ اي لو نومبر دي اتوم اللي كاينين في هاد لي رياكتيف راه هما اللي خصهم يكونوا في لي برودوي. باغ اكزومبل هنايا اف او بلس اس كتعطيني اف او اس. كنشوف بان في هاد لي رياكتيف كاين لو فير و لو سوفر، راه حتى هنايا كنشوف راه كاينه هاد لاتوم دو فير وكاينه لاتوم دو سوفر، وبالتالي كنقول في هاد الحاله اللي كيكون محقق فيها هاد لي لوا دو رياكسيون كنقول بان عندي اون ايكواسيون اكيليبري. مي الا جيت لهاد ليكواسيون الثالثه ديال سي يو دو بلس او اش موان كتعطيني سي يو او اش 2. اذا هنايا فاش كنحسب سي يو كنلقى راه كاينه وحده هنا وحده هنا. هاد دو بلس راه ماشي لو نومبر ديال هاد لي زاتوم دو كويفر، هاد دو بلس راه لا شارج. اذا الا جيت لا شارج فهاد لي رياكتيف شحال عندي من شارج؟ عندي دو شارج بوزيتيف اي اون شارج نيجاتيف. هنايا عندي يعني زيرو شارج، وبالتالي راه هاد لي نومبر ديال هاد لا سوم دي شارج في لي رياكتيف ما كيساويش لا سوم دي شارج في لو برودوي. وحتى لو نومبر دوكسيجين، اذا هنايا عندي واحد هنايا عندي دو. لو نومبر ديدروجين عندي هنايا 1 عندي هنايا 2، وبالتالي هاد ليكواسيون كنقول نون ايكيليبري. يعني ضروري باش تكون كتحقق لي هاد يعني باش تكون كتمثل واحد لا رياكسيون ضروري ما تكون ايكيليبري. اذا كيفاش ندير حتى نرد هاد ليكواسيون ايكيليبري؟ كنزيد دي نومبر ستوكيومتريك. اذا قلنا هاد لي نومبر كنزيدهم قدام هاد لا فورمول. كنبقى نحسب مثلا عندي هنايا سي يو 1 ان اتوم، عندي هنايا ان اتوم، وبالتالي ما عنديش مشكل سي يو. غادي نشوف او اش. اذا هنايا عندي ان اتوم دوكسيجين ان اتوم ديدروجين، هنا عندي دو اتوم دوكسيجين و دو اتوم ديدروجين. اذا شنو غادي ندير؟ غادي نضرب هنايا في جوج. اذا هنا فاش ضربت في هاد جوج راه ولات عندي واحد ليكواسيون اللي هي ايكيليبري، لا من ناحيه ديال لو نومبر لو جونغ داتوم ولا من ناحيه حتى ديال لي شارج. لان الا جيت هنايا لي برودوي لهاد لو برودوي اللي عندي هنايا راه ما كاين حتى شارج. اذا هنايا شحال عندي دو شارج بوزيتيف اي دو شارج نيجاتيف. راه هاد دو راه كتضربوها في كل شيء، راه كتعني دو اتوم دوكسيجين دو اتوم ديدروجين اي دو شارج نيجاتيف. اذا هاد دو اللي ضربنا هنايا ولا ما كان والو هنا راه يعني راه كاين 1 هنا ما كاين والو راه 1. هاد لي نومبر هادو كنسميوهم دي نومبر ستوكيومتريك اللي كيعطيوني التناسب اللي كاين ما بين هاد لي زيسبيس شيميك. يعني كنقصدوا بهاد ليكواسيون بان 1 مول دو سي يو 2 بلس réagit avec 2 مول دو او اش moins pour donner 1 مول دو سي يو او اش 2. الثانيه في هاد لو كور سي لو بيلون دو ماتيير. اذا اول حاجه غادي نتعرفوا على نوسيون دافونسمون دون رياكسيون. باش نتعرفوا على هاد لا نوسيون غادي ناخذوا هاد لا رياكسيون اللي بسيطه اللي درسناها قبل. اذا بالنسبه لهاد لا رياكسيون كتبين لي زيكسبيريونس التجارب ان الا نقصات 1 مول دو سي يو 2 بلس راه او اش موان كتنقص ب 2 مول بور فورمي 1 مول دو سي يو او اش 2. يعني هاد سي يو 2 بلس راه كتفاعل منها 1 مول مع 2 مول دو او اش مو كتعطيني 1 مول دو ديال هاد لو برودوي. مي لا تفاعلات يعني لا نقصات سي يو 2 بلس ب 2 مول هاد او اش مو بشحال كتنقص ب 4 مول باش كتعطيني 2 مول. يعني هاد الموا كتعني نقصات يعني لا كونسوماسيون دو رياكتيف والبلس لا فورماسيون دو برودوي. يعني شنو كنلاحظ انطلاقا من هذا الجدول ان كاين واحد لا بروبورسيوناليتي، كاين واحد التناسب ما بين هاد لي كونتيتي د ماتيير، ما بين هاد التغير ديال هاد لي كونتيتي د ماتيير. الا كانت هنايا
موان دو، هنا موان زان، هنا موان دو، هنا كانت موان دو، هنا موان كاتر، يعني كنضربو في دو. كانت هنايا موان تخوا، غادي نضربو في هاد دو، يعني كندخلو هاد دو ديال لي كوفيسيون ستوكيومتريك. وبالتالي اون كا جينيرال، يعني في الحاله العامه، الا نقصت هادي بموان 1 اكس، هادي بشحال غادي تنقص؟ بموان 2 اكس. وهادي بشحال غادي تزاد؟ يعني غادي تكون ب 1 اكس. يعني هاد لي كونتيتي د ماتيير كيتعلقوا بهاد لي نومبر ستوكيومتريك. هنا كاينه 1 اذا موان 1 اكس، هنا كاينه 2 موان 2 اكس، وهنايا كاينه 1 راه بلس 1 اكس. اذا هاد اكس هذا كنسميوه لافونسمون دو رياكسيون دو لا رياكسيون. اذا هاد اكس راه كونتيتي د ماتيير، وبالتالي لونيتي ديالو سي لا مول. اذا هادشي كامل اللي كاين في هذا الجدول راه كيمثل دي كونتيتي د ماتيير، يعني راه لونيتي ديالها هي لا مول. اذا هاد اكس اللي كنسميوه لافونسمون شيميك دون رياكسيون اللي كيمثل اون كونتيتي د ماتيير، يعني لونيتي سي لا مول، شنو كيمكن لي انني نحسب لي كونتيتي د ماتيير ديال لي زيسبي شيميك اللي كاينين في اي مرحله. يعني باغ اكزومبل الا كنت انا عارفه في الاول شحال كان عندي لا كونتيتي د ماتيير، وفي واحد ليطاب شحال استهلكات مع هاد لو رياكتيف، راه غادي نعرف شحال بقات لا كونتيتي د ماتيير في داك المرحله. اذا الوغ ليطا انيسيال اكس ايغال 0، يعني في ليطا انيسيال مازال ما بداو يتفاعلوا داك لي رياكتيف، مازال ما تكونليش داك لو برودوي، وبالتالي اكس ايغال 0. اليطا فينال، يعني في الحاله النهائيه فاش كيتوقف داك التفاعل، راه اكس ايغال اكس ماكس، يعني صافي ما غاديش يعاود يتزاد داك لا كونتيتي د ماتيير. باغ اكزومبل انا هاد سي او اش 2 في ليطا فينال كانت هي تكونات لي 2 مول، اذا صافي ما غاديش تعاود تزاد هاد لا كونتيتي د ماتيير. اذا هذا كنسميوه لافونسمون ماكسيمال. ليطا انترميديير، يعني في الحاله اللي ما بين ليطا انيسيال و ليطا فينال، يعني اي ايتاب ما بيناتهم، هاد اكس كيكون ما بين 0 وما بين اكس ماكس، يعني هاد اكس دائما راه كيكون صغر من اكس ماكس. اذا هادشي كامل كنلخصوه في واحد لو طابلو كنسميوه لو طابلو دافونسمون. اذا شنو كنديروا في هاد لو طابلو؟ كنكتبوا هنايا هاد ليكواسيون. هنا راه خدمت هاد لو طابلو يعني بصفه عامه. كتكون عندي هنايا واحد ليكواسيون، هنايا لي رياكتيف وهنايا لي برودوي. هاد بتي تا و بتي بي و بتي سي و دي هادو لي نومبر ستوكيومتريك. بالنسبه لهاد غون تا و بي و سي و دي هادو كنمثلوا بهم هاد هنايا ا و بي لي رياكتيف و سي و دي لي برودوي. اذا شنو كندير في الاول؟ كنمثل لي كونتيتي د ماتيير. هاد لي كونتيتي د ماتيير انيسيال، يعني كندير ان اي لا كونتيتي د ماتيير انيسيال ديال هاد لو رياكتيف هادي لا كونتيتي د ماتيير انيسيال ديال لو رياكتيف بي، يعني شحال في الاول شحال خديت ديال لا كونتيتي د ماتيير. اذا هادي كتعطيوها لكم في التمرين، يعني في المعطيات شحال كان عندي ديال هاد لو رياكتيف مع شحال تفاعل مع هاد لو رياكتيف. بطبيعه الحال في الاول راه كيكون لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لي برودوي صفر، يعني مازال ما تكونوش، هادو هما اللي غادي يتفاعلوا بيناتهم باش غيتكون هاد لو برودوي. في الاول يعني ليطا انيسيال مازال ما تفاعلوش هاد لي رياكتيف، وبالتالي لي كونتيتي د ماتيير ديال لي برودوي راه زيرو، و اكس يعني لافونسمون راه زيرو، يعني مازال ما نقصت والو من هذا، مازال ما نقصت والو من هذا، ومازال ما تزاد والو في هاد لي برودوي. في ليطا انترميديير يعني لافونسمون كنمثلوه باكس، يعني شحال لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لو رياكتيف هي هاد لا كونتيتي د ماتيير موان موان هاد لو نومبر ستوكيومتريك فوا اكس. عاوتاني نفس الشيء بالنسبه لبي، هي ان بي موان هاد بي هاد لو نومبر هذا فوا اكس. بالنسبه لهاد لي برودوي، اذا دابا في ليطا انترميديير راه بداو كيبانوا لي برودوي، اذا شحال غتكون لا كونتيتي د ماتيير ديالهم؟ اذا شحال ما نقص هنايا هاد اكس راه غيتزاد هنايا، خصنا نضربو في هاد السي في هاد لو نومبر ستوكيومتريك. نفس الشيء بالنسبه لهاد لو برودوي دي في ليطا فينال. اذا في ليطا فينال هاد اكس يعني هاد لافونسمون كيكون ماكسيمال اللي كنسميوه اكس ماكس، وبالتالي هاد لو رياكتيف شحال غادي تكون لا كونتيتي د ماتيير ديالو في هاد ليطاب؟ هي لا كونتيتي د ماتيير انيسيال موان يعني هاد العدد اللي غيكون عندي هنايا
فوا اكس ماكس. عاوتاني ان بي نفس الشيء كنكملوا هاد لو طابلو. هاد لو طابلو في الاول غادي يجيكم صعيب، مي فاش غادي نخدموه بواحد ليكزومبل راه غادي يجيكم ساهل. اذا ناخذوا المثال ديال سي او 2 بلس او اش موان اللي كتعطيني سي او اش 2 ونحاولوا نرسموا هاد لو طابلو دافونسمون. هاد لو طابلو اللي عطيتكم هنايا راه بصفه عامه كما كانت ليكواسيون، اما فاش كتكون عندي ليكواسيون راه كيجيني ساهل انني نعمر هاد لو طابلو دافونسمون. بالنسبه لهاد ان اي ا و ان اي بي قلنا هما لي كونتيتي د ماتيير انيسيال، هما اللي هنا خديت كمثال. هادو كيعطيوهم لكم في التمرين. يعني لا كونتيتي د ماتيير باغ اكزومبل الا خديت 3 مول دو سي اي 2 بلس وخديت 2 مول دو او اش موان، يعني كيفاش غادي ندير نحدد هاد لي زوطر زيليمون. اذا بالنسبه لليتا انيسيال هاد اكس ايتيغال 0 دائما في ليتا انيسيال اكس، يعني لافونسمون مازال ما نقصات والو من هاد سي اي 2 بلس او اش موان، مازال ما تزاد والو، يعني مازال ما باننا هاد لو برودوي. بالنسبه لليتا انترميديير كنديرو اكس. بالنسبه لليتا فينال هاد لافونسمون كيكون ماكسيمال، اذا كنديرو اكس ماكس. وكنبداو دابا نعمرو في الجدول. اذا هنايا قلنا هاد لا كونتيتي د ماتيير موان ا اكس. اذا هنا هاد المعادله ضروري هاد ليكواسيون في الاول تكون عندي اكيليبري. اذا هنايا راني ما درتش لي كوفيسيون ستوكيومتريك، راه هنا خصها تكون 2. طبيعه الحال راه هنايا 1، فاش كتكون 1 ما كنكتبوهاش، مي راه خصنا نعرفوا بان هادي راها 1. اذا في الاول هاد ان اي هي 3 موان هاد ا راه هي عندي هنايا هي 1 و اكس، يعني كندير 3 موان اكس. هنايا عاوتاني غادي ندير ان اي بي، يعني لا كونتيتي د ماتيير اللي عندي في الاول ديال هاد لو رياكتيف شحال عندي 2. اذا غادي ندير 2 موان بي هنايا عندي هي 2، اذا موان 2 اكس. اذا في ليطا انترميديير يعني راه غادي يبقى يتكون لي هاد لو رياكتي هاد لو برودوي، وبالتالي شحال غيتكون ديال هاد لو برودوي كنضرب هاد لو نومبر ستوكيومتريك يعني 1 فوا اكس. في ليطا فينال، اذا في ليطا فينال هاد اكس كنعوضها باكس ماكس، يعني 3 موان اكس ماكس. هنايا 2 موان 2 اكس ماكس، وهنايا اكس ماكس، يعني بلا ما نكتب هاد الان لا ما بغيتش نكتبها. اذا هاد ليطا فينال يعني الا بغيت نعرف هاد المكونات ديالها، هاد لي كونتيتي د ماتيير، هادي هي اللي كنسميها لو بيلون دو لا رياكسيون. اذا هنا وصلنا لو بيلون، يعني لو بيلون هي نحدد لي كونتيتي د ماتيير اما في ليطا انيسيال ولا في ليطا فينال. الا كنت غنحددها في ليطا فينال كنسمي هذا لو بيلون دو رياكسيون ا ليطا فينال ولا لو بيلون فينال. اذا الا بغيت نحدد لا كونتيتي د ماتيير اللي بقات لي ديال سي اي 2 بلس ولا اللي بقات ديال او اش موان واللي تكونات ديال سي اي او اش 2، شنو خاصني نعرف؟ خصني نحسب هاد اكس ماكس. يعني كيفاش غادي ندير نحسب هاد اكس ماكس؟ هادشي اللي كتبنا هنايا لا كونيسونس دو اكس ماكس، يعني الا عرفنا هاد اكس ماكس غادي نعرفوا لو بيلون فينال ديال هاد لا رياكسيون. اذا حنايا باش نعرفوا هاد اكس ماكس خصني نعرف هاد لا رياكسيون فوقاش تسالات. لا رياكسيون فوقاش كتحبس؟ الا تسالى واحد من لي رياكتيف، يعني الا تسالى سي او 2 بلس راه غادي تحبس هاد لا رياكسيون، ولا الا تسالى او اش مو غتحبس هاد لا رياكسيون، ولا الا تسالاو بجوج. اذا انا باش نعرف هذا اللي تسالى الاول، اذا هاد لو رياكتيف اللي كيتسالى الاول كنسميه رياكتيف ليميتون، يعني لو رياكتيف يعني المتفاعل اللي كيحبس هاد لا رياكسيون. فاش كيتسالى هو صافي لا رياكسيون كتحبس لانه هو اللي تسالى الاول. يعني pour déterminer le réactif limitant on pose deux hypothèses. يعني باش نحددوا هاد لو رياكتيف ليميتون كنوضعوا جوج ديال الفرضيات. في الاول كنقول بان هاد لو رياكتيف الاول هاد لو رياكتيف يعني بصفه عامه راه هو لو رياكتيف ليميتون، يعني الا كان هاد سي اي 2 بلس هو لو رياكتيف ليميتون، يعني هاد لا كونتيتي د ماتيير هاد 3 موان اكس ماكس هادي شنو كتمثل؟ هي لا كونتيتي د ماتيير فينال، يعني لا كونتيتي د ماتيير انيسيال. في الاول كان عندي 3 مول دو سي اي 2 بلس، في الاخر ديال هاد التجربه ولا عندي 3 موان اكس ماكس، يعني هاد ان انيسيال ناقص داكشي اللي تنقص منه باش ظهر لنا هاد لو برودوي. اذا بالتالي الا كان هاد سي اي 2 بلس هو لو رياكتيف ليميتون، يعني ما غادي يبقى والو في الاخر د التجربه، يعني لا كونتيتي د ماتيير ديالو لا كونتيتي فينال ايت ايغال 0.
بالتالي ممكن نحسب انا اكس ماكس. دابا عندي 3 موان اكس ماكس ايت ايغال 0، يعني اكس ماكس ايت ايغال 3. المره الثانيه شنو كندير؟ كنفترض بان هاد او اش موا هو لو رياكتيف ليميتون، وبالتالي الا كان هو لو رياكتيف ليميتون يعني لا كونتيتي دو ماتيير فينال ديال او اش موا وهنايا ديال سي او 2 بلس، يعني لا كونتيتي دو ماتيير فينال راه كتساوي صفر، يعني ما غيبقى فيه والو الا كان هو لو رياكتيف ليميتون. يعني فاش غيتسالى راه غادي تسالى التجربه، وبالتالي هاد 2 موان 2 اكس ماكس est égal 0. اذا الا حسبت اكس ماكس انطلاقا من هاد ليبوتيز الثانيه غادي نلقى بان اكس ماكس est égal سي 2 divisé par 2 سي 1 مول. راه ما نساوش لي زونيتي لان هادشي كامل اللي في هاد الجدول سو سون دي كونتيتي دو ماتيير. اذا لقيت في الاول 3 مول ولقيت في الثاني 1 مول، وبالتالي شكون هو بالضبط اللي كيمثل هاد لو رياكتيف ليميتون، لان هادو غير دي زيبوتيز اللي حطيتهم. وبالتالي شنو كندير؟ كنشوف شكون اللي عنده لا فالور اللي صغيره هو هذا، بالتالي كنقول هاد لو رياكتيف ليميتون هو او اش موا، يعني في الحقيقه راه هذا هو لو رياكتيف ليميتون، لان ما يمكنش يكون هذا هو لو رياكتيف ليميتون هو سي او 2 بلس، لان الا كان هذا هو اللي تسال الاول وحسبنا اكس ماكس هي 3 وجينا نحسبوا لا كونتيتي د ماتيير دو او اش موا شحال غادي تعطيني؟ هي 2 موان 2 فوا 3 هي 2 موان 6 هي موان 4. اذا ما يمكنش نلقاو واحد لا كونتيتي د ماتيير اللي هي نيجاتيف، وبالتالي راه هاد ليبوتيز راها خاطئه، يعني هاد الفرضيه راه خاطئه، وراه لو رياكتيف ليميتون راه هو او اش موا. اذا هذه هي الطريقه بصفه عامه اللي كنديرو كل مره كانت عندي واحد لا رياكسيون. دائما كنشوف كان نحط ليبوتيز بان راه هاد لي رياكتيف كل واحد راه هو لو رياكتيف ليميتون، كنحسب هاد اكس ماكس وكناخذ لي صغير اللي عند اللي هاد اكس ماكس كتمثل لا فالور صغيره هو اللي كيمثل لو رياكتيف ليميتون، بالتالي او اش موا هو لو رياكتيف ليميتون. اذا اكس ماكس هي 1 مول. اذا الا عرفت دابا اكس ماكس راه غادي نعرف لا كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال. هاد لو كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال هو اللي كنسميوه لو بيلون فينال، يعني شنو كاين في ليطا فينال، شحال كاين من كل اسبيس شيميك. اذا دابا شحال كاين في ليطا فينال ديال سي اي 2 بلس؟ كاين اكس موان اكس ماكس، يعني هذه لا كونتيتي د ماتيير فينال ديال سي اي 2 بلس. اذا اكس 3 باردون 3 موان اكس ماكس، اذا سي 3 اكس ماكس سي 1، وبالتالي راه 2 مول. ان فينال 2 او اش موان، اذا سي 2 موان 2 فوا اكس ماكس اللي هي 1، بالتالي 0. علاش؟ لان بطبيعه الحال راه هو لو رياكتيف ليميتون، بالتالي في التالي راه غادي يكون لا كونتيتي د ماتيير ديالو ايت ايغال 0. و سي او 2 بلس شحال كاين فيه، يعني شحال تكون لي ديال هاد لو برودوي سي او او اش 2 تكونات، يعني ان سي او او اش 2 اللي هو هيدروكسيد دو كويفر، شحال غادي يكون سي اكس ماكس اللي هو 1 مول. يعني في ليطا فينال راه هادي كتبقى 2 مول، يعني شحال تفاعلات 1 مول مع 2 مول دو او اش موا، شحال بقات لي هنايا؟ بقات 2 مول. هنايا تفاعل كامل هاد او اش موا، يعني ما بقاتش او اش موا، يعني 0. وهذا شحال تكون 1 مول دو سي او اش 2. اذا هذا هو الهدف من هذا لو طابلو، ان كيسهل علينا اننا نحسبوا نعرفوا لي كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال اللي كنسميوه لو بيلون فينال دو ماتيير. اذا دابا الا خديت دي كونتيتي د ماتيير اللي كيتناسبوا مع هاد لي نومبر ستوكيومتريك، مثلا الا خديت هنايا 3 مول، هنايا غادي ندير 2 فوا 3 اللي هي 6 مول. دابا الا خديت 3 مول مع 6 مول راه في التالي راه ما غاديش يبقى لي، يعني هادو بجوج، هاد لي رياكتيف بجوج راه كيمثلوا دي رياكتيف ليميتون، وبالتالي راه في ليطا فينال راه ما غاديش يبقاو، يعني غادي تستهلكوا بجوج باش يعطيوني هاد لو برودوي اللي هو سي او اش 2. اذا في هاد الحاله كنقول باننا راه حنا كنخدموا في دي كونديسيون ستوكيومتريك،
وهاد اكس ماكس يعني هاد لافونسمون راه شنو كيكون؟ كنحسبوه هو لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال ديفيزي بار هاد لو نومبر ستوكيومتريك، وكيكون كيساوي يعني هنايا شنو غادي يساوي؟ هاد لا كونتيتي خديناها هي 3 الا قسمناها على 1 راه غتكون كتساوي، كون خدينا هنا 6 على 2 لان 3 على 1 هي 6 على 2 وهي 3، يعني اكس ماكس راه غادي يكون 3 مول. اذا في هذه الحاله اللي كناخذوا هاد لي كونتيتي دو ماتيير كيتناسبوا مع هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك، راه هادو بجوج كيتسالاو في مره باش كيعطيوني هاد لو برودوي هذا. مثلا اخر حاجه غنهضروا عليها بالنسبه لهاد ليكواسيون اللي كنكتبوا في هاد الجدول، راه ضروري ما تكون ايكواسيون اكيليبري. بالنسبه لهادشي اللي كنكتبوا هنايا راه سو سون دي كونتيتي دو ماتيير، يعني باغ اكزومبل هاد لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال عطاوها لك في التمرين، ما عطاوكش هاد لا كونتيتي دو ماتيير مي عطاوك دي ماس ولا دي فوليوم ولا دي كونسونطراسيون، راه ضروري خصك تحسب هاد لا كونتيتي دو ماتيير باش تخدم هاد الجدول. بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير راه عارفين العلاقه اللي كتجمعها ما بين لي غوندور الاخرين. باغ اكزومبل عطاوك لا ماس غادي تخدم غتحسب لا كونتيتي دو ماتيير بهاد العلاقه، عطاوك لي فوليوم غادي تحسب لا كونتيتي دو ماتيير بهاد العلاقه، ولا لا كان ان غاز تحسبها بهاد العلاقه، عطاوك دي كونسونطراسيون راه غادي تحسب لا كونتيتي دو ماتيير. المهم انك تحسب لا كونتيتي دو ماتيير عاد تكتبها هنايا باش تخدم بها في هاد الجدول. اذا هادشي ما كان في هاد الدرس اللي هو مهم وخصكم تفهموه، لان الا ما فهمتوش دابا راه ضروري راه نتوما مطالبين انكم تفهموه، لان في الباك راه كيلقاو فيه مشكل كبير. اذا خدموا الدرس فهموه، من بعد خدموا هاد لي دو زيكزارسيس، يعني انطلاقا من ليكزومبل اللي شفنا قبل حاولوا تخدموا هاد لي دو زيكزارسيس، غادي نشوفوا الحل ديالهم فيديو اخر. بالنسبه لهاد لو كور بلس لي زيكزارسيس راه غادي نخليه لكم سو فورم دو PDF.